ميدام ميسيو السلام عليكم خوتي خواتاتي في الجزائر في المغرب في تونس باشا كيما في ليبيا وموريتانيا السلام عليكم المغرب الكبير ان شاء الله يولي واحد تحت علم واحد مثل الاتحاد الاوروبي يكون الاتحاد المغاربي بعالم جميل كما عالم اوروبا. اسد ده انا بخاف من الكلب يطلع لي اسد. أوروبا بدون حدود لتنقل الناس والبضائع. Il y a un sujet qui est très important موضوع مهم جدا وهي الغربة للغربة surtout spécialement l'Europa. Intéressant pour ceux qui sont intéressés. طريقة قانونية بالك للوصول إلى أوروبا. هناك طرق عديدة واليوم نتطرق لطريقة يعني بزاف ما على بالهمش بها وبزاف يعرفوهاش بالك. اليوم راح نفهم لكم ديتاي ايتاب بار ايتاب لو بروسيسوس كيفاش ديروا باش تجيو لنا بطريقه قانونيه وان شاء الله ما يكونش اي عراقيل جوست تبع يعني لي زيتاب اون بار اون. وهذا البلد يسمى قرصاني غنم جاب حلقات خواص من حوز مالطا الكل عازبات سلموكا. رحت لمالطا باسكو جو سوي باسي بار مالط. سمعت الناس تقول تشاو عليكم تشاو سي ايطاليان عليكم. Good morning is لودوا الطيبة. Good afternoon. Good afternoon is ورا الورا نفسنار الطيب. Good evening. الليلة الطيبة. How are you? كيف انت؟ Thank you. Grazie, very similar to grazie in Italian, but we say grazie. Bon appetit. الأكلة الطيبة. This is very important. My name is. يسمني أودري. Cheers. Cheers is صحة, which means also good health. And how much is this? How much is this? كم يسوى? And where is? So where is فين? You can either say فين إي or فين أو. It depends if it's masculine or feminine. If it's feminine is فين إي. If it's masculine is فين أو. And now, 1 through 10. Okay. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10. Very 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 similar to the numbers in Arabic. En fait c'est ايطاب تاع مالط ماشي فيزا سياحية ماشي فيزا عمل وهي للدراسة في معهد الإنجليزي. يعني كي تريزيرفي يعني كاين دي زيكول دو فورماسيون دو لونغ في مالط تقدروا تنسكريو فيها. كاينين انا تلاقيت مع ليبيين على هذه الجزيرة عندهم مدارس للغة تقدروا مام تنسكريو عندهم وهم يساعدوا بزاف ليبيين. هم معروفين في هذه الجزيرة كاينين أكثر من 6000 ليبي أظن وهما على بالهم بهذه يعني طريقة هذه باش تروحوا لمالطا. جوست يفو لانسكريبسيون يعني والانسكريبسيون لازم تكون على الأقل تكون على 6 أشهر يعني 6 أشهر دراسة و6 أشهر 6 أشهر دراسة يعني تخلص وموا تخلص 25% تاع الدراسة. مي البريفيرونس أنا نقول على العام تدي تروح تقرا على العام يعني الخلاص ما يكونش كامل. هذه ما تخافوش عليها الخلاص ما يكونش كامل. نتوما تخلصوا على 25% لي 25% يعني هكذا يتعاملوا المدارس في مالطا تخلص 25% في المونطون جينيرال يعني باش يعطوا لك باش يبعثوا لك لا لتر دانفيتاسيون باي تو سا. ما تحتاج حتى حاجه تحتاج برك لا لتر دانفيتاسيون باسبور تاعك ترو فوتو اسيورونس تيليكس تاع بي دافيون يعني تيليكس نيمبورت كيل اجونس ديرولك الفورمولير تاع يعني يكون بيان رومبلي. Après il y a
passeport et le relevé de compte bancaire, préférence يكون un relevé compte bancaire تاع $7000 باش pour justifier. relevé de compte $7000 إذا كان أنت عندك la carte Visa, mais la photocopie tout en barrant les numéros devant pour ne pas garder numéro تاع la carte تاعك ما تمدهاش ما تمدش النيميرو تاع la carte تاعك تمد juste les 4 derniers chiffres ou même pas. Qu'est-ce que je voulais dire A few moments later. نرجعوا للسوجي. تجمع هاد تجمع الدوسي تاعك وتجيب رونديفو. كي تجيب رونديفو في جي بي جي في بي لو في اف اس جو كخوا في اف اس جلوبال فوالا في اف اس جلوبال في اف اس جلوبال يعني tu passes ton dossier et يقبل الدوسي تاعك يشوف يقدر يقول لك باغ اكزومبل ولا عندك واش تقرا وين اسكو عندك تقرا في اليونيفرسيتي اسكو كملت القرايه تقول لك هذه قول له وي كملت. اذا قال لك كارت لا كارت ستوديون ايتو قول له سي با لا بين ندفع. واذا طلبوا منك ان نونترتي مع عندي زاجون تاعهم مالتيين تهضر نورمال هضر بالعربيه الفرونسيه يقول بلي انا ما نعرفش لونجلي سي بور سا حبيت نقرا اونجلي اي بور لو بايمون تو باي جوست 25%. هذا هو القانون. اذا قال لك علاش ما خلصت كلش قول له القانون ما يسمحليش نخلص بلوس دو 25%. كي توصل لمالت سا سي نوتر استوار. كي تجيب الفيزا وتروح لمالت في مالت بالفيزا دو لونغ سيجور تقدر دير تيتر دو سيجور يعني تعبز ديريكتومون تشري ابارتمون وتنسكري في ليكول هذيك تروح دير الانسكريبسيون تاعك ما تخلص ديريكتومون. كي توصل دير انسكريبسيون تقرا 2 سيمان 3 سيمان ابري يقدروا يقولوا لك تكمل الباقي ان موا جاروا. انت في الوقت هذا تروح دير ديبوزي بور تيتر دو سيجور ديبوزي فوالا ديبوزي الكواغوت كيل فو تروح لا بريفكتور تاعو وتدوموندي تقول شنو كيس كيل فو كوم بابيي باباراج بور demander le titre de séjour et يقولوا لك pas mal de choses. Il y a pas mal de choses mais ماشي حاجة كبيرة essentiel. كي توصل البلاصة هذه كي توصل لمالط لازم تحل كونت بونكير. ça c'est important باش يكون عندك un relevé de compte bancaire comme quoi عندك دراهم معاك تدي دراهم معاك bien sûr. هذا c'est important. وإذا كان أي واحد يعني عندك شخص يقدر يبعث لك دراهم بويسترن يونيون هذا مليح باسكو من فرنسا ولا خوك ولا بعثهم لك كي يوصلوا اوب تجبد هذاك الكارت وتجبد الدراهم تاعك. الكارت هذاك تديه لا بريفكتور تقدر ديروه في الدوسي كوم كوا جبت الدراهم وبعثهم لك خوك. كاين ان دوسيي كاين دي فوتو ليبرجمون اي تو سا ان فورمولار رامبلير وكاين اون سوم دارجون بيي بور التيتر باش يصنعوا لك التيتر دو سيجور. والتيتر هذا تقدر تروح وين حبيت تروح لا فرنسا البرتغال الاسبان ايطالي لا بولون دوطر بيي. اذا كان عندك دي زوبورتونيتي هناك اذا كان عندك فرص اخرى يعني عندك امراه عندك عمل عندك فاميليا تقدر تعاونك تقدر تروح للمان تقدر تروح. اذا لقيت روحك في مالطا قاعد في مالطا بون لو ريست راني فهمتكم لي سادير لي لين سادير لي غروس لين وش كون ابل الخطوط الطويله والعريضه والسميكه في الجزائر فوالا. وحبيت برك نقول لكم كاين دوطر سوجي يعني ما تنساوش ديروا ان لايك ولا ان ديسلايك اذا ما عجبكمش السوجي. كاين je vous promets qu'il y a d'autres sujets qui sont encore plus intéressants que celui-là que celui-ci. طرق اخرى يعني اما بتجربه تاعي ولا تجربه اصدقاء ولا par investigation personnelle يعني حوس sur des sites officiels des sites c'est-à-dire في اوروبا des sites gouvernementaux sur l'immigration et tout ça et le code d'entrée de séjour des étrangers dans chaque pays. et كنت عندي des idées نقدر نفهمكم ديتاي بار ديتاي. كاينين بزاف حوايج تري امبورطون لازم تعرفوهم كو سوا في اوروبا او في دول خارج اوروبا. تقدروا توصلوا من دول خارج اوروبا لاوروبا يعني الناس اللي ما قادرينش يروحوا ديريكتومون من الجزائر لاوروبا فوالا. je vous remercie je vous donne rendez-vous prochainement alors allez au revoir. كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس.
ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.